بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. يسر إخوانكم في مؤسسة دار ابن رجب للإنتاج والتوزيع بالمدينة النبوية أن يقدموا لكم هذا اللقاء العلمي الذي تم مع فضيلة الشيخ عبيد بن عبد الله الجابري، المدرس السابق بالجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية. نسأل الله عز وجل أن يبارك في علمه وينفعنا به، ونعوذ بالله من إنه شرور ولي أنفسنا ذلك وسيئات والقادر أعمالنا، عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إيمانا منا بوجوب سؤال العلماء والرجوع إليهم في المسائل التي تشكل على الناس وتلتبس عليهم، خاصة من المغررين وأهل الشبه، امتثلنا إلى قول ربنا عز وجل: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، وقوله عليه الصلاة والسلام: ألا سألوا إذا لم يعلموا فإنما شفاء العي السؤال. وهذا خبر مع ألا سألوا إذ لم يعلموا إنما شفاء العي السؤال، وهذا خبر معناه الأمر. وعليه رأينا نظور الشيخ عبيد الجابري، المدرس السابق بالجامعة الإسلامية حفظه الله تعالى ونفع الله به، بعد عصر يوم السبت 10 من شوال من عام 21 و400 ألف من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، الموافق ل6 جانفي من سنة 2001. فنسأل الله عز وجل أن ينفع بهذا المجلس وأن يرزقنا الإخلاص والصدق في القول والعمل، آمين آمين رب العالمين. شيخنا، السؤال الأول: شاع عندنا في الجزائر في فترة من الزمن فكر الإخوان ومن لحق بهم من التكفيريين والقطبيين والجزأرة، وتأثر الشباب بهم، فكان من نتائجه وثماره خراب العباد والبلاد، وقتل للأبرياء وهتك للأعراض وسفك للدماء، بل وصل الأمر إلى أن يقتل الابن أباه وأمه وأخته تقربا إلى الله عز وجل والعياذ بالله. فنرجو من شيخنا حفظه الله كلمة موجزة يفتتح بها هذا المجلس، عسى أن ينفع بها الشباب عندنا وطلبة العلم خاصة. بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين ورب الطيبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فإني أفتتح هذا اللقاء الذي يدور الحديث فيه بيني وبين الأخوة من أبناء الجزائر المسلمة، حرسها الله وسائر بلاد الإسلام، ووقانا ووقاهم ووقى جميع بلاد المسلمين كل مكروه. أفتتح هذا اللقاء الذي يجري عصر يوم السبت 11 من شهر شوال من عام 21 و400 وألف من الهجرة. فأقول أولا: يا بني، ومن تصل إليه هذه الرسالة الصوتية في الجزائر وغيرها، عليكم بتقوى الله ومراقبته في السر والعلانية، فإن تقوى الله التي هي التقرب إليه بفعل أوامره، وأساسها التوحيد وإخلاص الدين له جل وعلا
ثم سائر فرائض الدين، وكذلك اجتناب نواهيه التي أعظمها الشرك، ثم بعد ذلك سائر المعاصي والبدع والمحدثات في دين الله. هذه التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال جل ثناؤه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وهي عبادة الله وحده التي من أجلها خلق الثقلين الجن والإنس، كما قال جل ذكره: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فكل إنسي وكل جني مكلف هو مدعو إلى إخلاص الدين لله، مدعو إلى أن يعبد الله وحده، فإن أصل الدين وأساسه كما جاءت به النبيون والمرسلون من لدن نوح إلى محمد صلى الله وسلم على الجميع أمران: أحدهما الدعوة إلى عبادة الله وحده والتحريض على ذلك والموالاة فيه وتكفير من تركه، وثانيهما الإنذار والتحذير من الشرك في عبادة الله والتغليظ في ذلك والمعاداة فيه وتكفير من فعله. قال جل ثناؤه: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوا. وقال عز اسمه: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذا هو ما جاءت به النبيون والمرسلون. وقد قص الله سبحانه وتعالى فيما مضى قبل محمد صلى الله عليه وسلم من خبر نوح وصالح وهود وشعيب عليهم الصلاة والسلام خبرهم، وفيه كلهم قال: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. هذه أول وصية أوصيكم بها يا بني الكرام، كما أبعثها من خلالكم إلى كل مسلم ومسلمة في أقطار الأرض حسب استطاعتكم. والوصية الثانية أن تتعاونوا فيما بينكم على نشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فالسنة هي سفينة نوح، كما قال الإمام مالك رحمه الله: السنة سفينة نوح
من ركبها فقد نجا. وقال ابن شوذب رحمه الله: إن من نعمة الله على الأعجمي والحدث إذا نشك أن يواخي صاحب سنة فيحمله عليها. وقال الشافعي رحمه الله: أجمع المسلمون على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فليس له أن يدعها لقول أحد من البشر. فنشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم بعد تطبيقها منكم على أنفسكم وتعليمكم إياها أهليكم وذويكم أسوة حسنة برسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأئمة الهدى من بعدهم، وهو تعاون على البر والتقوى وتحصن بهذه السنة التي ما رضي الله للبلاد ولا للعباد غيرها من البدع والمحدثات. الوصية الثالثة: أحذركم من البدع والمحدثات وإن زخرفت لها الأقوال وزينت لها الآراء فإنها ضلالات وكل ضلالة في النار. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى لا يقبل من العبد عملا يتقرب به إليه حتى يجتمع فيه أمران: أحدهما تجريد الإخلاص لله وحده، وثانيهما تجريد المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. فالأعمال يا بني 4 أصناف: أحدها ما كان خالصا لله موافقا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وثانيها ما كان خالصا لله غير موافق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وثالثها ما كان موافقا سنة رسول الله وغير خالص لله، ورابعها ما كان غير خالص لله غير صواب على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الأصناف 4 من الأعمال ولا خامس لها فيما نعلم لا ينال عند الله منها القبول إلا صنف واحد، وأنا سائلكم فما هو؟ أجيبوا. الأول ما هو؟ جميل هو ما جمع الإخلاص لله والمتابعة لرسوله. فإذا جمع العمل الإخلاص لله والمتابعة لرسوله صلى الله عليه وسلم كان عمل الموحدين المتسننين أهل السنة. وإذا فقد المتابعة كان بدعة، وإذا فقد الإخلاص كان رياء أو شركا. فالزموا أيها المسلمون تجريد الإخلاص لله وتجريد المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. والوصية الرابعة: أوصيكم بلزوم أهل العلم المعروفين بجلالة القدر
المشهود لهم بالفضل وصحة المعتقد وسلام وصحة المعتقد وسداد المنهج. فإن الله سبحانه وتعالى جعل هؤلاء العلماء في كل مكان وزمان حصنا للعباد من عاصفة البدع والمحدثات والخرافات. فإذا انفصل الناس عن علمائهم تخطفتهم الأهواء وعصفت بهم في كل مكان، وأصبحوا يتتبعون كل ناعق قال بحق أو بغير حق، وما أكثر القائلين بغير الحق. ولا تغرنكم الكثرة ولا تهولنكم ما عليه بعض الناس من المكانة المرموقة، وهي التي يعبر عنها بالشعبية أو الوجاهة، بل عليكم بمن ذكرنا أوصافهم. واعلموا أن من أمر على نفسه السنة كان خيرا في أقواله وأعماله. قال بعض السلف: من أمر السنة على نفسه قولا وفعلا نطق بالحكمة، ومن أمر الهوى على نفسه قولا وفعلا نطق بالبدعة. الخامسة لعلها: عليكم بالعلم، تزودوا من علم الشرع وخذوه عن أهله المبرزين فيه الراسخين فيه، الذين عرف عنهم النصح للأمة والتمسك بالسنة. فإن العلم الشرعي هو الذي تقوم به حجة الله على خلقه، وأهله هم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم، وفيه سعادة العبد في دنياه وأخرى، كما قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والوصية السادسة: إياكم وإياكم والشبهات، فإنها مصيدة أهل الأهواء والمحدثات. صموا عنها آذانكم واقفلوا قلوبكم عنها، واضربوها بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولا تعرضوا أنفسكم للجدل والمناظرات، بل كلما عنت شبهة اضربوها بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن أعضلكم أمرها وأعياكم القول فيها وأشكل عليكم فهمها فاسألوا عنها أهل العلم، تزدادوا فيها بصيرة إن شاء الله تعالى. فإذا تقرر هذا فاعلموا أيها المسلمون أن جميع الجماعات الدعوية الحديثة، جميع الجماعات الدعوية الحديثة من إخوانية وتبليغية وسرورية قطبية وغيرها، كلها سبيل المحدثات والضلالات، وكلها ضالة مضلة مبتدعة. فعليكم بالسلفية، وهي الفرقة الناجية والطائفة المنصورة، وهم أهل الحديث. وأما
الجماعات الأخرى وهي الجماعات الدعوية الحديثة فليست على شيء، لم تؤسس على كتاب الله ولا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل هي مؤسسة على أفكار البشر في قواعدها وأصولها. فجماعة التبليغ أصولها مستمدة من أفكار محمد الياس الكندهلوي الهندي، وجماعة الإخوان مستمدة أفكارها من حسن البنا، والسرورية القطبية من أفكار سيد قطب. أما السلفية والسنة والجماعة والفرقة الناجية والطائفة المنصورة فإنها لم يؤسسها أحد من البشر أبدا، فلم يؤسسها محمد بن عبد الوهاب والفضل مثل شيخ الإسلام ابن القيم وشيخه أحمد بن تيمية، ولا من قبلهم كالأئمة الأربعة والحمادين والسفيانين والأوزاعي وأبي قاسم وأبي عبيد القاسم بن سلام وغيرهم من أئمة الهدى، ولا التابعون ولا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، بل ولا محمد صلى الله عليه وسلم ولا من قبله من الأنبياء هم مؤسسون للسلفية، بل إنما جاء بها النبيون والمرسلون من عند الله، فهي خالصة هذا الدين الإسلام، هي لبه وهي أساسه وهي خلاصته، هي الإسلام الحق. السلفية هي الإسلام الحق الصافي من البدع والمحدثات والخرافات، فمستندها النص والإجماع، وبهذين يزن أهل السنة أقوال الناس وأعمالهم، فمن وافق نصا أو إجماعا قبل منه، ومن خالف نصا أو إجماعا رد عليه كائنا من كان. ولهذا يتبين لكم أنها هي الإسلام الحق، هي دين الله الحق، وأهلها أهل دين الله الخالص الذي ما رضي الله للعباد ولا للبلاد خيرا. فإذا تقرر هذا وعلم لديكم فليكن ما ذكرته في سؤالك من البلايا والمحدثات، بل هو من عمل الخوارج الذين تواتر النقل فيهم عن النبي صلى الله عليه وسلم بالتحذير منهم وقتلهم وقتالهم، وأن من صفاتهم أنهم يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان، ينتحلون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وهم يأتون أنكر المنكرات. وأعظم الخطيئات من قتل المسلمين واستباحة دمائهم وأعراضهم بحجة ركوبهم الكبائر والآثام. هذه هي سمات الخوارج، وإن عبر عنهم بتعبيرات مختلفة فهم الخوارج خوارج، وهم من ضئضئ ذي الخويصرة التميمي الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم حين قسم
ما لم بعث به إليه علي رضي الله عنه بين 4 من صناديد العرب يتألفهم صلى الله عليه وسلم: اعدل يا محمد، وفي رواية: اتق الله، وفي رواية: فإنها قسمة ما أريد بها وجه الله. فاستأذن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في قتله، فنهى عن ذلك صلى الله عليه وسلم، وأخبر أنه يخرج من ضئض هؤلاء. قال: تحقرون صلاتكم إلى صلاتهم وقراءتكم إلى قراءتهم، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية. وأخبر صلى الله عليه وسلم أنه كلما قطع من هؤلاء فرق خرج منهم فرق آخر حتى يخرج في عراضهم الدجال. فهذه بلوى بليتم بها يا معشر الجزائريين. والمقصود أن هذه بلوى بليتم بها يا معشر الجزائريين هذه الأيام، وأخبارها طبقت الشرق والغرب والشمال والجنوب، والكل منها على بصيرة. فأولا اعتصموا بالسنة، سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وثانيا عليكم بالدعاء أن يخلصكم الله من شرهم. وثالثا تعاونوا مع الحكومة في قطع دابر هؤلاء وقمعهم. نعم. بارك الله فيك شيخنا، جزاك الله خيرا. مما ذكرتم حفظكم الله مما أشكل على الشباب من شبه يدندن حولها هؤلاء الثوار عندنا، ومن تأثر بفكرهم بشبهة يردون فتاوى العلماء الأكابر حول فتنة الجزائر، ومفادها أن هؤلاء العلماء الأفاضل يجهلون واقع الجزائر، وعليه كما قال الإمام ابن قيم الجوزية في إعلامه عليه رحمة الله: قالوا أن العالم لا بد أن يكون عالما بالشرع وعالم بواقعة المسألة. فما يكون جواب شيخنا بارك الله فيكم حول هذه الشبهة، حول هذه الدندنة؟ هذه الدندنة مرتكزها فقه الواقع، وفقه الواقع هو فقه سياسي محض منفرد، هدفه الثورة على العلماء وعلى الحكام، ونتيجته أنه ليس أحد على علم بواقع الناس إلا هؤلاء الحركيون. وفقه الواقع في نظري أنه تعبير آخر عن القاعدة الضالة المضلة التي يلقبها يوسف القرضاوي بأنها القاعدة الذهبية. وتلك القاعدة هي قاعدة المعذرة والتعاون، نتعاون فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. وهذه القاعدة التي هي قاعدة المنار أولا، ثم قاعدة الإخوان المسلمين ثانيا، فتحت الباب على مصراعيه أمام كل نحلة. وإن كانت معادية للإسلام من خارج الإسلام، فتحت الباب أمام جميع النحل المغرضة، سواء كانت هذه النحلة منتسبة للإسلام كالرافضة أو غير منتسبة للإسلام كاليهودية والنصرانية.
ومنها انطلقت وحدة الأديان، وأساس ذلك في تصرفات حسن البنا في أقواله وأفعاله. فمن أفعاله أنه جعل في المجلس التأسيسي للإخوان من أعضائه 3 من النصارى، وقال قولته المشهورة: ليس بيننا وبين اليهود خصومة دينية، وإنما بيننا وبينهم خصومة اقتصادية، فالله أمرنا بمصافاتهم، إلى آخر ما قال. وأنشأ دار التقريب في بلده مصر وسماها دار التقريب بين الشيعة والسنة، وكان يستضيف كبار الرافضة في ذلك العصر مثل نواب صفوي. والمقصود أن هؤلاء الحركيين عبروا بفقه الواقع ليوجدوا الفجوة والهوة بين أبناء الإسلام وعوام المسلمين وبين علمائهم، حتى يسقطوا العلماء والحكام في أذهان الخاصة والعامة. فإذا أسقطوا العلماء والحكام بهذه الشنشنة وهذه الدندنة خلا لهم الأمر، وكانوا متمكنين من توجيه الناس حيث يشاءون. وعلماء الإسلام قد سبقوا إلى فقه الواقع، ولهذا قالوا فيه قولتهم المشهورة: الحكم على الشيء فرع عن تصوره. والمعنى أنه لا يمكن أن يقضي قاض في مسألة أو يفتي مفتي فيها حتى يفقهها ويعلم حالها. ومن هنا يستبين لك أن فقه الواقع قسمان: قسم واجب على المفتي والقاضي والحاكم، وهو معرفة المسألة للحكم فيها، وهذا يجب على علماء الإسلام والحكام والقضاة والمفتين كل بحسبه. وقسم وهو الذي يريده هؤلاء حشو ولا داعي له، بل هو من فضول الكلام، من مضيعة الوقت، وهو فقه كل كبيرة وصغيرة. وهذا فقه الواقع السياسي وهو الذي يريد أن يجر هؤلاء الحركيون الناس إليه، ويميلوهم من العلم الشرعي والانكبار على كتب السنة إلى الكتب الفكرية والصحف والمجلات. فتنبهوا إلى هذا، بارك الله فيكم. نعم. جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. السؤال الثالث: يستدل هؤلاء الإخوان على جواز التحزب وجواز الدخول في البرلمانات والمشاركة في الانتخابات بما يلي: أولا، قول النبي عليه الصلاة والسلام: أنتم أعلم بشؤون دنياكم، قالوا وهذا منه. ثانيا، استدل بقاعدة أصولية ألا وهي: ما لا يتم الواجب به فهو واجب، ما لا يتم الواجب إلا به، ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فتطبيق شرع الله واجب، والإمامة واجبة، ولا يصار إليها في هذا الزمان إلا بهذه الوسائل، فعليه تكون هذه الوسائل واجبة.
فما رأي شيخنا بارك الله فيكم؟ أولا الاستدلال بحديث أنتم أعلم بكم هو ليس له، بل هو لنا ولله الحمد. وذلك أن منصب الإمامة والإمارة منصب شرعي، فيجب أن يقوم على الشرع وينظر إليه بمنظر الشرع. ولهذا فإن علماء الإسلام وأئمة الهدى لا ينازعون الأمر أهله، فمن غلب فمن تمت له الولاية بالغلبة أو بالبيعة أو بوصية من قبله فإنهم معه ولا ينازعونه، فلأنه عندهم منصب شرعي وليس أمر دنيوي خاضعا للمعايير الدنيوية. ثانيا القاعدة الأصولية صحيحة ولا نزاع عندنا فيها، ولكن نقول لهؤلاء شيئين أو ثلاثة. أولا الانتخابات والبرلمانات تقوم على كثرة الأصوات، جمع أكثر الأصوات، بينما الإمامة عندنا تقوم على مبايعة أهل الحل والعقد أو على غلبة الأمير المسلم الذي يغلب على قطب وتكون له فيه الكلمة النافذة، فإننا نستسلم له ونطيعه في طاعة الله، بل ونطيعه فيما ليس فيه معصية، سواء كان طاعة أو غير طاعة، المهم أنه ليس فيه معصية. الأمر الثاني ندعوكم إلى النظر في هدي أئمة الإسلام